عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بك عزيزي المشاهد في برنامج العراف. النهارده هنتكلم عن الماسونية اللي هي من أكبر وأقدم الجماعات في العالم، واللي بتحب دايما تنشر رموزها في الأعمال الفنية والإعلامية، واللي ليها دور كبير في التأثير على أغلب الناس من خلال الفنانين والمشهورين اللي ليهم شعبية كبيرة، واللي بيحاولوا يظهروها من خلال لبس المشاهير زي ما هنشوف في حلقتنا النهارده، واللي بدورها بتأثر على ثقافة أي جيل إنه يتقبل ظهور هذه العلامات ويتعود عليها من خلال عرضها المستمر عليه بدون شكل مباشر لتقبل عقله الباطن لهذه الرموز فما ينكرهاش. ويقال ايضا ان ده تجهيز لاتباع الدجال، فيكون في وقت ظهور الدجال زي ما هيكون في ناس بتقول احذروا الدجال، فيكون في ناس ما عندهاش اعتراض انها تتبعه. وطبعا احنا بننقل فقط الاراء من كل الجوانب، وبنبين الراي المؤيد والراي المعادي لهذه الجماعه، وتوضيحنا للجماعه دي للي ما يعرفش الماسونيه، فبنحاول ان احنا نبسط ليه مين هم الماسونيه. اما بقى عن اشهر الرموز اللي بترمز الى الماسونيه، هي رمز الشعاع اللي موجود حوالين العين على الهرم الماسوني في عمله الدولار، واللي باعتقادهم ان الدجال هو شعاع النور اللي هيجي للبشريه. واما عن الهرم الماسوني اللي تحته واللي بيتكون من 13 درجه، وده رقم مهم بالنسبه للماسونيه، ولكن مش هو الرقم الوحيد اللي بيهتموا بيه، في ارقام تانية كتير هنتكلم عليها. واما عن العين الواحده واللي هي بترمز في جميع الاديان ان الدجال له عين مطموسه، في معتقداتهم بيقولوا ان العين دي هي العين التي ترى كل شيء. وكمان في رموز اكتر هنتكلم عنها زي رقم 8 وهو عدد القربان اللي بيقدموه للشيطان، واللي بالفعل حصل في حفله ترافيس سكوت في الولايات المتحده الامريكيه. واكدت الوسائل الاعلاميه عن الكارثه اللي حصلت في الحفله دي واللي سببت وفاه 8 اشخاص، واللي بيكون شرط ان سن القربان يكون صغير، وبالفعل بعض اللي ماتوا كان سنهم لا يتعدى ال10 سنين. وكمان كان في اصابه 300 شخص خلال الحفله. والغريب ان البوستر اللي اتعمل لدعوه الحفله كان كله عباره عن اولاد او امهات تصطحب ابنائها الى حفل راب. ومن حسن الحظ ان نفس الحفله دي هتقام في مصر في منطقه الاهرامات في 2 يوليو 2023. اما بقى عن باقي العلامات، علامه الايد اللي هي 3 ستات، واللي هو مهم جدا عند الماسونيه، والرمز ده اللي بيرمز لرقم الوحش في الكتاب المقدس اللي هو الدجال في سفر رؤيا يوحنا في العهد الجديد في الكتاب المقدس من 13 الى 18 بالنص اليوناني الاصلي، واللي بيقول هنا الحكمه لمن له فهم فليحسب عدد الوحش فانه عدد انسان وعدده 666. ولذلك بيتعمدوا الماسون انهم يظهروا الرقم ده، واي لاعب او فنان او اي حد من المشاهير اللي يقال انهم انضموا الى الماسونيه لازم يبرزوا الرقم ده في حفلاته او اعماله بدون اي سبب لظهوره. اما بقى عن العلامه الاشهر وهو اللبس الشطرنجي، واللي بالفعل لبسوه معظم المشاهير في حفلاتهم، ولو ربطنا بينه وبين اي محفل ماسوني هنلاقي انه شيء مقدس عندهم، واللي باعتقادهم باللون الابيض والاسود جمعوا ما بين العالمين، العالم العلوي البشر والعالم السفلي وهو الجن، وانها قدرت انها تسيطر على العالمين ومسخره كل قدراتهم لتنفيذ مخططاتهم واهدافهم. وطبعا هتلاقي عزيزي المشاهد كل المصادر سايبها لك في صندوق الوصف. اما بقى عن دخول معظم فنانين الوطن العربي وبعض الرؤساء في الماسونيه، فبيقال انه من مخططاتهم اللي بينفذوها على كوكب الارض علشان يمهدوا لظهور الدجال وما يكونش في اي معارضه او انكار للالوهيه اللي عايزين يثبتوها للدجال، انهم يضموا المشاهير والرؤساء وكل من له تاثير واضح على عامه الناس، فيقدروا ياثروا عليهم باظهار الرموز بطريقه غير مباشره، الى ان يألفوا هذه الرموز علشان وقت ظهور الدجال ما يحصلش اي انكار او استغراب من وجوده. والكل محب الفنانه الجميله احلام وانا منهم، اللي ظهرت على المسرح وهي لابسه فستان عليه شعاع حوالين عين، واللي احنا لسه متكلمين عنها في وصف رموز الماسونيه. فهل الفنانه القديره احلام لبست فستانها ده وعليه العلامه الكبرى للماسونيه بقصد وتاكيد انها انضمت الى الماسونيه، ولا لبسته وهي ما تعرفش وكان مجرد زينه بتجمل شكل الفستان بتاعها؟ يهمني انك تناقشني الموضوع ده في التعليقات. وفي نفس الحفله الصوره دي مش بتفكرك بحاجه؟ يا عزيزي المشاهد، لو انت ذاكرت معايا الرموز هتاخد بالك كويس، بس هقول لك انا المره دي عد مجموع النساء اللي موجوده على يمين الفنانه احلام والنساء اللي موجودة على يسارها، هتلاقي 6 على يمينها و6 على شمالها، يعني المجموع 12 وهي رقم 13. فهل ده كمان كان عن طريق الصدفة؟ أنا فعلا مهتم إن أعرف منك في التعليقات. أما بقى عن الفنانة هيفاء وهبي اللي أكد صديقها ريان جيلر على صفحاته الرسمية من خلال برنامج متسجل معاه إن جاله رسالة على تليفونه محتواها هو إن انضم إلى الماسونية وانسى كل مشاكلك المالية، فالمال لا يعني لنا شيء، فنحن نملك الكثير منه، قد تصدق أو لا تصدق ولكن انضم لنا.
واكد وهو في البرنامج انه ممكن بعد التصريحات اللي ذكرها انه يغتال. وبالفعل بعد التصوير وخروج ريان منه اختفى لمده 3 شهور، واتقفلت كل صفحاته من على السوشيال ميديا، وابتدت تطلع اشاعات ان ريان اتقتل. وبعد 3 شهور ظهر ريان تاني وفتح حسابه على تويتر وكذب اشاعه موته، واعتذر عن عدم رده عن الاشاعه اللي طلعت عليه انه مات، وانه كان في حاله نفسيه ما تسمحش انه يرد او يفتح حسابه من تاني. اهلا ايتي بالعربي، يسعدني اني من خلالكم اصرح عن كل شيء اكسكلوزيف وحصري، لاني بوثق فيكم، وشكرا لتواصلكم واطمئنانكم انتو وكل محبيني وجمهوري. الله يسلمكم يا رب من كل شر ويبعد عنا وعنكم كل مكروه. طبعا انا بحكم ان عندي مرض مزمن وقولون عصبي وهضمي حاد، فبالتالي ادخل المستشفى اتنوم من حين الى اخر. هذا ما يجعلني اعتقد عرضة لكثرة الاقاويل والاشاعات، واكيد لاني ريان جيلر المادة الدسمة المثيرة للجدل دائما وابدا. انا دخلت المستشفى تاريخ 13 فبراير بسبب قولوني العصبي وعكة صحية اصابتني لموضوع ازعجني، وفي نفس الوقت كان عندي صديقي العزيز جدا على قلبي توفى، ونشرت صورة نعي على حسابي إلى صديقي المتوفى، وأقفلت تليفوني حينها على أثر الترند المغرض جدا الذي تعرضت له، وأنا تعبان ومنهك جدا وموجود بالمستشفى. ما كان عندي باور للأمانة حتى أوقف هذه المهزلة، لأني كنت منهك ومضغوط جسديا بسبب المرض وكثرة المسكنات القوية جدا بجسمي مثل الترامادول والمورفين، ونفسيا بسبب الإشاعة المؤلمة والقاسية جدا اللي أثرت علي وعلى عائلتي وكل محبيني. فبالتالي أجلت الرد والنفي لحين ما أهدأ وأتزن حتى ما أجيب العيد بتصرفات غير محسوبة. أنا فعلا عشت الدور إني كنت متوفي، لأن الحدث اللي صار مروع جدا وروعني أنا وكل المحيطين بي. أنا شفت موتي قدام عيوني، وشفت مين اللي يحبني ومين اللي يكرهني ومين اللي مهتم لأمري ومين اللي مش مهتم. فعلا الأمر على قساوته، إلا أنه حيكون أثر قوي جدا على قوة شخصيتي على المدى البعيد. فعلا شفت محبة الناس كبيرة جدا، وبسببها بكيت كثير، فرح وحزن بنفس الوقت. وهذا الموقف أثبت لي مين اللي فعلا يحبني ومين اللي يكرهني، وأكيد لولاهم ولولا محبتهم وكرههم ما كنت حكون أنا ريان. جملة واحدة راح أكتفي فيها، أنا ريان جيلر وبدون غرور، مش محتاج لإثارة الجدل. ما في حد بيتمنى لنفسه الموت والضرر لأي سبب كان، ولو كنت حكون مستقصد هذا الشيء لإثارة الجدل فاكسكيوز مي، أنا مريض نفسيا وأناني، وراح أتكفل بعلاج النفسي لنفسي، ولكني واثق تمام الوثوق من استقامتي نفسيا وعقليا وكل شيء، واستحالة أعمل شيء مثل هذا. أنا مش مسؤول عن ما يفهمه الناس، أنا مسؤول عن ما يصدر مني شخصيا. ولكن المرة دي ظهور ريان على حسابه الخاص في تويتر كان مختلف بظهور أشهر رمز الماسونية على حسابه جنب اسمه. الراجل كان طالع في برنامج رايح يفضحهم، ظهر بعد اختفاء 3 شهور حامل أكبر شعار للماسونية. ومن الغريب إنه أكد بالأدلة إن هيفاء حاولت ضمه للماسونية ورفض. لا، ومش رفض وبس، ده قال لها إنه هيفضحها وحذرته. وكان حكى مكالمة ما بينه وما بين شركة إنتاج ليها علاقة بالفنانة هيفاء وهبي، إن الشركة دي كلمته وقالت له إن إحنا الشركة اللي بترشحها ليك الفنانة هيفاء، وإنهم شركة ماسونية، وعرضوا ليه عروض قوية ورفض. كلمتني على أساس تبي تساعدني بانضمامي لشركة يقولون لي إنهم من الماسونية، بس الظاهر كده لما كان مختفي كانوا بيأكدوا عليه العروض. بس الحمد لله، المهم اللي هو تفهم العروض. طبعا يا جماعه احنا كل ده بنشوفه وبنسمع من خلال السوشيال ميديا اللي ممكن يحتمل الصواب او الخطا، فكلامي هو نقل كل اللي دار خلال الفتره اللي فاتت. الفنانه هيفاء ما دارتش انضمامها للماسونيه، كانت كل رموز الماسونيه ظاهره، من تاتو على كتفها بالعين التي ترى كل شيء، والرموز اللي بتظهر على معظم لبسها. اما بقى عن الرموز اللي بتظهرها بكل وضوح في معظم اعمالها الفنيه، فبصراحه انا مش قادر اتصور ان ده كله بيحصل عن طريق الصدفه، ويهمني برضو اني اسمع ارائك في التعليقات. اما بقى عن نمبر 1، فبعد عرض الصور على حسابه الخاص في الانستجرام وتاكيده بنفسه انه انضم الى الماسونيه، فالفنان محمد رمضان ما اداش اي فرصه ان احنا نقدر نكذب انضمامه الى الماسونيه وصعوده المفاجئ واللي بطريقه ملفته للانظار. وفي راي بياكد ان ترافيس سكوت مغني الراب الامريكي هو مؤثر الغرب، وانهم عملوا منه نسخه تانية في الوطن العربي الفنان محمد رمضان علشان يقدروا يسيطروا على العالم العربي والغرب. اما
اما بقى عن ظهوره الرسمي بزي الماسونيه واظهار رمز 3 ستات، وهو اللي منزل الصوره على حسابه الخاص في انستجرام بيأكد فيها وبكل وضوح انضمامه لاتباع الدجال الماسوني، وظهوره على المسرح عاري وهو لابس بلطو على شكل شطرنجي. اما عن ظهور رمز العين المشهور بيه ورمز الثلاث ستات، مش عارف ان كان ده يأكد انضمامه ولا لا، وغير صعوده الى الشهره بالشكل الملحوظ ده اللي معظمنا اكيد محتار ومش عارف ايه هو سبب الصعود السريع الى الشهره والشعبيه الكبيره دي. فهل كل هذه الادله كافيه انها تثبت انضمام الفنان محمد رمضان الى الماسونيه ام لا؟ يا ريت لو تقول لنا في التعليقات وتناقش. واكيد في مشاهير اكتر في الوطن العربي هنتكلم عنها في حلقات جايه كتير، وعن مشاهير ورؤساء كتير قتلتهم الماسونيه، واتكلمنا النهارده عن معظم المشاهير اللي طلعوا بشكل واضح على المسرح بيشيروا برموز الماسونيه. وبمناسبه كلامنا النهارده هو اقامه حفل ترافيس سكوت داخل مصر في منطقه الاهرامات يوم 23 يوليو 2023. لكل اللي ما شافش الحفله بتاعه ترافيس سكوت في الولايات المتحده يروح يشوفها الاول وبعد كده يقرر ان كان يروح حفله ترافيس سكوت داخل مصر ولا لا. خلصت حلقتنا النهارده، ويا ريت لو عجبك محتوانا تعمل لنا سبسكرايب وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد من عندنا، ودعمنا بلايك علشان نقدر نوصل بالفيديو ده ل 10,000 لايك. وسلام. خارج على السيطرة عدادي قفلت والدنيا مشبرة، بصوب واصيب صح والدنيا مكبرة، بصدق في احساسي وببلوك شوشرة، فكرتي جوهرة منجم بيطلع افكار